هذه إذاعة إرنا. المستمعين والمستمعات الأفاضل، متابعي إذاعة إرنا حيثما كنتم وحيثما يصلكم بثنا، أهلا ومرحبا بكم في مستهل البرنامج العربي لهذا اليوم الاثنين 17 من يونيو. كما عودناكم مستمعي ومستمعات الأفاضل، نستهل برنامجنا معكم بنشرتنا للأخبار، ثم نقدم لكم حلقة جديدة من برنامجكم الأسبوعي تعليق على الحدث، ونخصص تعليق هذا الأسبوع لتناول أبرز التطورات التي شهدتها إريتريا والمنطقة في الأسبوع الماضي. قبل ذلك مستمعي ومستمعات الأفاضل، أقدم لكم نشرة للأخبار فيما يلي أبرز عناوينها. رئيس المجلس العسكري الانتقالي في السودان يزور إريتريا. مقتل شاب إريتري في سجون أسمرة. السلطات الفرنسية تبعد مهاجر إريتريا إلى إريتريا. توتر الأوضاع في الخليج العربي بعد تعرض ناقلات بترول لهجوم عسكري. السماح للمساجين في السعودية بالاختلاء بزوجاتهم. المستمعين والمستمعات الأفاضل، كانت هذه عناوين النشرة، وإليكم تفاصيلها من إذاعة إرنا. هذه إذاعة إرنا. قام صباح يوم الجمعة الماضي الفريق أول ركن عبد الفتاح البرهان بزيارة إلى أسمرة التقى فيها الرئيس إسياس أفورقي، وتناولت المباحثات بين القائدين الأوضاع في السودان. وكان القائم بأعمال سفارة دولة إريتريا في الخرطوم قد قدم دعوة رسمية للبرهان لزيارة أسمرة يوم الأربعاء الماضي. للمزيد حول هذه الزيارة تابعوا معنا حلقة اليوم من برنامج تعليق على الحدث. تداول ناشطون إريتريون في وسائل التواصل الاجتماعي خبر وفاة الشاب الإريتري سعيد محمد سعيد البالغ من العمر 32 عاما في إحدى الزنازين في سجون أسمرة. وأكد الناشطون بأن الشاب سعيد كان قد اعتقل بعد تشييع الشهيد الراحل موسى محمد نور، وودع السجن منذ عام ونصف مع مجموعة كبيرة من شباب حي أخرية في العاصمة أسمرة. وقال الناشطون بأن السلطات طلبت من ذويه أخذ جثمانه لدفنه، وتم دفنه في مقابر شيخ الأمين. الجدير بالذكر بأن السلطات لا زالت تعتقل العشرات من شباب حي أخرية منذ العام الماضي، ولا تعرف حتى الآن أماكن سجنهم. في خطوة غير مسبوقة، قامت سلطات الهجرة الفرنسية بإبعاد مواطنة إريتريا إلى إريتريا رغم احتجاج منظمات حقوق الإنسان بأن المهاجرة وطالبة اللجوء السياسي قد تتعرض للتعذيب في حال عودتها إلى البلاد. وقالت الأنباء بأن المهاجرة تم إبعادها من مدينة تولوز في جنوب غربي فرنسا في 6 من الشهر الجاري بعد رفض طلب تقديمها للجوء في البلاد. حمل وزير الخارجية الأمريكي إيران المسؤولية عن الهجوم الذي تعرضت له ناقلتي نفط في بحر عمان يوم الثلاثاء الماضي. وجاء الاتهام الأمريكي بعد ساعات من الحادث، حيث قال الوزير بأن الولايات المتحدة بنت معلوماتها حول الاتهام بناء على معلومات استخبارية، حيث قدمت شريط فيديو يشير إلى مجموعة من الأفراد وهم يقتربون من سفينة في عرض البحر. وذكرت الأخبار بأن هؤلاء الأفراد من البحرية الإيرانية كانوا يحاولون نزع أحد الألقام من جسم السفينة. من ناحية أخرى، أنكرت إيران بشدة الاتهامات التي وجهت إليها والتي أيدتها المملكة العربية السعودية على لسان وزير الدولة للشؤون الخارجية عادل الجبير، والذي ربط هذه الحادثة بالهجوم الصاروخي على مطار أبها جنوب السعودية. وبذلك تكون منطقة الخليج العربي قد دخلت مرحلة التأزم الخطير الذي قد يؤدي إلى نزاع مسلح لا تحمد عواقبه حسب ما يشير بذلك بعض الخبراء. ذكر موقع شبكة روسيا اليوم الإخباري نقلا عن جريدة الأيام السعودية بأن مدير عام السجون السعودية محمد الأسمري كشف عن بند جديد للخلوة الشرعية، وهو السماح للسجين بالخروج لمدة 24 ساعة كل شهر لقضاء الخلوة الشرعية مع زوجته بمنزله وفق ضوابط معينة. وأشار الأسمري إلى أنه بإمكان الموقوفين أن يجمعوا فترة خروجهم الشهرية لمدة 3 أشهر،
فيتم خروجهم لمدة 72 ساعة، مبينا أنه يراعى في الأمر حسب كل قضايا وإدانة كل موقوف بحسب ما أفادت بذلك صحيفة الأيام. وأضاف مدير عام السجون في المملكة: لو كانت قضيته جنائية خطيرة وهي نسبة قليلة جدا من قضايا الموقوفين، فلدينا بيوت عائلية على مستوى راقي جدا تقارب مستوى الفنادق يتم فيها الخلوة الشرعية لأصحاب القضايا الجنائية، وهي تدار من قبل إدارة سجن نسائي. المستمعين والمستمعات الأفاضل، بهذا الخبر من المملكة العربية السعودية نكون وإياكم قد وصلنا إلى نهاية نشرتنا الإخبارية لهذا اليوم، وفيما يلي تذكير بأبرز عناوينها. هذه إذاعة إرنا. رئيس المجلس العسكري الانتقالي السوداني يزور العاصمة أسمرة. مقتل شاب إريتري في إحدى زنازين السجون في أسمرة. السلطات الفرنسية تبعد مهاجرة إريترية إلى إريتريا. توتر الأوضاع في الخليج العربي بعد تعرض ناقلات بترول لهجوم عسكري. وأخيرا السماح للمساجين في السعودية بالاختلاء بزوجاتهم. استمعتم مستمعي ومستمعات الأفاضل فيما مضى إلى نشرة للأخبار قدمناها لكم من إذاعة أرينا. متابعة طيبة أرجوها لكم مع ما تبقى من فقرات برنامجنا. إذاعة إرينا، صوت مستقل لإريتريا. المستمعين والمستمعات الأفاضل، أهلا وسهلا بكم مجددا في حلقة جديدة من برنامجكم الأسبوعي تعليق على الحدث. ونسلط الضوء في حلقة اليوم على أبرز الأحداث الداخلية في إريتريا والإقليم. متابعة طيبة نرجوها لكم. هذه إذاعة إرنا. ونبدأ من يوم الجمعة الماضي، والذي شهد الزيارة الرسمية التي قام بها رئيس المجلس العسكري الانتقالي في السودان الفريق أول ركن عبد الفتاح البرهان إلى أسمرة، والتي التقى فيها الرئيس إسياس أفورقي. الزيارة السريعة جاءت بعد 3 أيام فقط من الدعوة التي سلمها القائم بأعمال سفارة دولة إريتريا في الخرطوم إلى رئيس المجلس الانتقالي، والتي دعا فيها إسياس أفورقي البرهان إلى زيارة أسمرة. وكان البرهان قد قال أثناء استقباله للمسؤول الإريتري بأنه سوف يستجيب للدعوة في القريب العاجل، وأشاد بالعلاقات التاريخية بين إريتريا والسودان، وشكر إريتريا لاهتمامها الدائم بقضايا السودان. هذه إذاعة إرنا. لا يمكن النظر إلى زيارة الفريق البرهان إلى أسمرة بمعزل أولا عن العلاقات الإريترية السودانية في السابق وعن المحاور الإقليمية. بالنسبة للنقطة الأولى وهي العلاقات السودانية الإريترية، فمن المعروف بأن العلاقات بين السودان وإريتريا وصلت إلى شبه حالة انقطاع في أواخر أيام الرئيس المخلوع عمر البشير، وتزامن ذلك بشكل خاص مع تحسن العلاقات السودانية التركية، وسمح السودان لتركيا بتأسيس قاعدة عسكرية في ميناء سواكن. وكان الرئيس السوداني السابق قد أغلق الحدود بين إريتريا والسودان بعد اتهام إريتريا برعاية هجوم إريتري مصري مشترك ضد بلاده من معسكر ساوا، وأدى هذا فعليا إلى حالة جمود في العلاقات بين البلدين. ورغم تحسن العلاقات السودانية المصرية في وقت لاحق، إلا أن إريتريا ظلت في موقفها المتعنت في رفض التقارب مع الخرطوم، خاصة بعد قيام الرئيس البشير بفتح الحدود ومغازلة أسمرة لإرجاع العلاقات، ولكن أسمرة تجاهلت الإشارات السودانية تماما وتمسكت بموقفها حتى سقوط حكم الرئيس البشير في أبريل الماضي. أما بالنسبة لسياسة المحاور، فإن إريتريا ومصر والأمارات والسعودية تقف في نفس الخندق الذي يقف فيه المجلس العسكري الحاكم في السودان، وهو موقف يشكل أزمة على صعيد الموقف الداخلي للسودان، خاصة بعد حدثين مهمين. الأول هو فض اعتصام القيادة العامة وارتكاب مجزرة كبيرة في حق المدنيين،
والثانية قيام الاتحاد الأفريقي بتجميد عضوية السودان في المنظمة حتى تسليم السلطة لحكومة مدنية. وكانت إريتريا، والتي نادرا ما تصرح في الشؤون الدولية، قد أصدرت بيانا من وزارة الخارجية طالبت فيه الاتحاد الأفريقي بعدم تدويل الشأن السوداني، لأن ذلك سيلحق الضرر بالسودان. وكال البيان اللوم على الاتحاد الأفريقي واتهمه بأنه منظمة فاشلة ما تدخلت في أزمة وإلا عقدتها. وشكل البيان الإريتري تضامنا غير معلن مع المجلس العسكري السوداني، وقلل من أهمية الخطوة التي يمكن أن يتخذها الاتحاد الأفريقي، وهو ما ظهر لاحقا في تصريح أحد أعضاء المجلس العسكري السوداني، والذي قال بأن الخطوة الأفريقية ضد بلاده لا تهم المجلس. إذاعة إيرينا، صوت مستقل لإريتريا. سيحاول الرئيس إسياس أفورقي وفقا لسياسات المعادلة الصفرية القضاء على المبادرة الإثيوبية، لأن في ذلك مكسبا لإريتريا ولمصر في ذات الوقت، فهاتان الدولتان تستثمران في الفشل الإثيوبي في كل المجالات. وفشل مبادرة رئيس الوزراء الإثيوبي في الشأن السوداني هو مكسب لأسمرة التي بدأت علاقاتها مع إثيوبيا تسوء بشكل ظاهر ومعلن، خاصة وأن هناك قطيعة غير معلنة بين أديس أبابا وأسمرة. وتمثلت هذه القطيعة في الرسائل التي ترسلها أديس أبابا ولا تستجيب إليها إثيوبيا. فإثيوبيا وعبر القنوات الرسمية طلبت من إريتريا إيضاح أسباب قفل الحدود بين البلدين وأسباب عدم تنفيذ الاتفاقات المتعلقة بالنقل البري وحركة المواطنين واستخدام الموانئ. وتجاهلت إريتريا الرد على الاستفسارات الإثيوبية بشكل متكرر. وإريتريا تشعر منذ فترة بأن إثيوبيا تحكمها 3 جهات، وأن رئيس وزرائها لا يسيطر على مقاليد الأمور. وبدلا من الوقوف إلى جانبه، فضلت أسمرة أن تعزله وتتركه ليواجه مشاكله الداخلية منفردا. ويحقق الانشغال الإثيوبي الداخلي بالمشاكل الحادة نوعا من الراحة لكل من أسمرة والقاهرة. من ناحية أخرى، قد يكون الرئيس قدم نصائحا للعسكري السوداني في كيفية التعامل مع الضغوط الدولية. فالرئيس إسياس أفورقي، وبتجاهله الضغوط الأمريكية والإقليمية بشكل خاص، قاد إريتريا إلى عزلة دولية وحولها إلى بركة آسنة. وهو يريد أن يدفع القادة السودانيين لاتباع نفس أسلوبه بتجاهل الاتحاد الأفريقي والولايات المتحدة. ولكن هنا لا يدرك بأن الفرق بين أسمرة والخرطوم كبير، وأن ما ينفع في أسمرة قد لا ينفع في الخرطوم. هذه إذاعة إيرينا. المجلس العسكري السوداني كان قد قطع خدمة الإنترنت في السودان بحجة أن ذلك يهدد الأمن القومي للبلاد. إريتريا بالمقابل تعيش بدون إنترنت، وتستطيع الحكومة في أي وقت قطع هذه الخدمة متى ما شاءت. ففي مايو الماضي قطعت الحكومة الإريترية خدمة الإنترنت وحصرتها في المسؤولين الكبار في الدولة والحزب، وذلك بسبب تواصل المواطنين في الداخل حول حراك كفاية، وهو الأمر الذي أزعج الحكومة ودفعها إلى قطع الخدمة الشحيحة أصلا. وتعيش إريتريا ومنذ عقود بدون خدمة إنترنت فاعلة، وربما يريد إسياس أن يقدم خبرته في هذا المجال كذلك للعسكري السوداني. ولكن هنا أيضا السودان ليس كإريتريا من ناحية عدد السكان والانفتاح الذي شهده في مجالات الاتصالات في السنوات الماضية والتواصل بين السودانيين في الداخل والخارج، وهذه لن يستطيع المجلس العسكري الحد منها، خاصة وأن هناك ضغوطا دولية ضده لإعادة الخدمة. إسياس أفورقي قد يتجاهل الضغوط في هذا الشأن، ولكن المجلس العسكري لا يستطيع، لأن تجربة البلدين مختلفة تماما. من المتوقع أن يؤدي التدخل الإريتري في الشأن السوداني بالإضرار بالسودان، خاصة في هذه المرحلة الحساسة. فالرئيس إسياس ليس بأي حال من الأحوال هو الشخصية الجديرة بتقديم النصح أو المشورة للسودان في الوضع الراهن، وهو لو كان نافعا لكان أجدى أن يفيد بلاده أولا. ففي عهده الغاشم أصبحت البلاد عبارة عن أسطوانة كبس معزولة تماما عن العالم وقابلة للانفجار في أي وقت. ووضع كهذا
حري بالمجلس العسكري السوداني أن يبتعد عنه قبل فوات الأوان. هذه إذاعة إرنا. المستمعين والمستمعات الأفاضل، استمعتم فيما مضى إلى تعليق حول زيارة رئيس المجلس العسكري الانتقالي السوداني إلى أسمرة وتداعياتها. إذاعة إرينا، صوت مستقل لإريتريا. وضمن أحداث الأسبوع الماضي أيضا شهدت إريتريا لأول مرة تضامنا أفريقيا بقيام شخصيات أفريقية مرموقة بتقديم رسالة مفتوحة للرئيس إسياس أفورقي يطالبونه فيها بالانفتاح وتحقيق التحول نحو الديمقراطية وحكم القانون. وضمت القائمة أسماء لامعة في الشأن الأفريقي المتعدد، ويأتي على رأس الموقعين الأديب النيجيري الفائز بجائزة نوبل للأدب ويلسوينكا وأسماء لامعة أخرى. الاستجابة من وزارة الإعلام الإريترية تجاه الرسالة كانت تتسم بالضعة ولا ترتقي إلى مستوى المطالب، حيث حاولت الرسالة أن تقلل من قيمة الموقعين وتبين تجاهلهم لقضايا إريتريا، بل وأكد رد وزارة الإعلام بأن الرسالة تطالب بالإفراج عن خونة، في إشارة إلى من تم اعتقالهم في إريتريا في عام 2001 وخاصة مجموعة 15، ويعيد ذلك سؤال الإريتريين الدائم: إذا كانوا أولئك خونة فلماذا لم يقدموا إلى محاكمة عادلة؟ هذه إذاعة إرنا. وفي الأسبوع الماضي أيضا قدمت 30 منظمة حقوقية دولية وإريترية رسالة إلى مجلس حقوق الإنسان التابع للأمم المتحدة تطالب فيه بالضغط على إريتريا من أجل إطلاق سراح المعتقلين وإطلاق الحريات في البلاد، مشيرة إلى أنه رغم مضي عام كامل على السلام بين إريتريا وإثيوبيا، فإن إريتريا لم تشهد أي تحول نحو الديمقراطية وتحسين سجل حقوق الإنسان. وكانت من ضمن المنظمات الموقعة منظمة العفو الدولية وهيومن رايتس واتش ومنظمة مراسلون بلا حدود والمنظمة الدولية لمكافحة التعذيب ضمن منظمات أخرى. وطالب الموقعون المجلس بمواصلة حملته الإنسانية الشاملة من أجل إعادة حقوق الإنسان في إريتريا. إذاعة إرينا، صوت مستقل لإريتريا. المستمعين والمستمعات الأفاضل، استمعتم فيما مضى إلى حلقة من برنامجكم الأسبوعي تعليق على الحدث، وخصصناها لتناول أبرز التطورات في إريتريا خلال بحر الأسبوع الماضي. وقبل ختام برنامجنا مستمعي ومستمعات الأفاضل، أقدم لكم موجزا لأهم ما ورد في نشرتنا الإخبارية لهذا اليوم. إذاعة إرينا، صوت مستقل لإريتريا. رئيس المجلس العسكري الانتقالي السوداني يزور العاصمة أسمرة. قام صباح يوم الجمعة الماضي الفريق أول ركن عبد الفتاح البرهان بزيارة إلى أسمرة التقى فيها الرئيس إسياس أفورقي، وتناولت المباحثات بين القائدين الأوضاع في السودان. مقتل شاب إريتري في زنازين أسمرة. تداول ناشطون إريتريون خبر وفاة الشاب الإريتري سعيد محمد سعيد البالغ من العمر 32 عاما في إحدى الزنازين في أسمرة. وأكد الناشطون بأن الشاب سعيد كان قد اعتقل بعد تشييع الشهيد الراحل موسى محمد نور، وودع السجن منذ عام ونصف مع مجموعة كبيرة من شباب حي آخرية في العاصمة أسمرة. السلطات الفرنسية تبعد مهاجرة إريترية إلى إريتريا. في خطوة غير مسبوقة قامت سلطات الهجرة الفرنسية بإبعاد مواطنة إريترية إلى إريتريا رغم احتجاج منظمات حقوق الإنسان بأن المهاجرة وطالبة اللجوء السياسي قد تتعرض للتعذيب في حال ترحيلها إلى بلادها. توتر الأوضاع في الخليج العربي بعد تعرض ناقلات بترول لهجوم عسكري. حمل وزير الخارجية الأمريكي إيران المسؤولية عن الهجوم الذي تعرضت له ناقلتي نفط في بحر عمان يوم الثلاثاء الماضي، وجاء الاتهام الأمريكي بعد ساعات من الحادث، حيث قال الوزير الأمريكي بأن الولايات المتحدة بنت معلوماتها حول الاتهام بناء على معلومات استخبارية. السماح للمساجين في المملكة العربية السعودية بالاختلاء بزوجاتهم.
ذكر موقع روسيا اليوم نقلا عن جريدة الأيام السعودية بأن مدير عام السجون السعودية محمد الأسمري كشف عن بند جديد للخلوة الشرعية، وهو السماح للسجين بالخروج لمدة 24 ساعة كل شهر لقضاء الخلوة الشرعية مع زوجته بمنزله وفق ضوابط معينة. إذاعة إرينا، صوت مستقل لإريتريا. المستمعين والمستمعات الأفاضل، كان هذا موجزا لأهم ما ورد في نشرتنا الإخبارية لهذا اليوم. وقبل ختام فقرات برنامجنا لهذا اليوم، مستمعي ومستمعاتي الأفاضل، أذكركم دوما بأنكم يمكنكم الكتابة إلينا والتواصل معنا على البريد الإلكتروني arabicirena@gmail.com. وحتى نلتقي بكم في حلقة جديدة من برنامج تعليق على الحدث والبرامج الأخرى لإذاعة إرينا، لكم من محدثكم فتحي عثمان، ومن زملائي في الإذاعة أطيب التحايا، ودمتم في رعاية الله وحفظه. هذه إذاعة إرينا.